السلام عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو. بعد الاعلان عن النتائج ديال مباراة المشترك الاول كلية طب الاسنان والصيدلة، وكما المعتاد تلقيت العديد من الميساجات ديال الشكر بسبب النجاح العديد ديال المتتبعين ديال القناة. دونك كيف ما لاحظتوا في الكونكور، العديد من لي كيسيون اللي ديجا تريتيناهم في لاشين ديالنا، في لي كونكور ديالنا اللي خدمناهم كسوا في المات فيزيك شيمي تعاودوا تحطوا. دونك الحمد لله كيف ديما كنوصلوا لوبجيكتيف ديالنا، راه هو نعاونوا ولاد الشعب اللي ما عندهمش امكانياتهم يعملوا لي كور دو سوتيان ويوصلوا لي زوبجيكتيف ديالهم، يكونوا ميم بي ديغاليتي مع لي زوطر ستوديون اللي موفر لهم الظروف انهم يعملوا دي كور دي سوتيان. الحمد لله. اترافيغ هاد لا فيديو هادي عندي 3 ديال الرسائل. اول رساله كنهنئ الناس اللي توفقوا في الكونكور وكتبنى لهم حظ جد سعيد، وكنقول لهم بان هذه فرصه كبيره تحت لكم، استغلوها و اوني لا بور فو ريبوندر على اي كيسيون تقدر يعني تطرحوها. مرحبا. دونك دائما انا متاح على انستغرام كنجاوب على اي كيسيون كنلقاها. الرساله الثانيه هي رساله جد مهمه بارابور الرساله الثانيه الاولى، لان رساله موجهه للناس اللي ما توفقوش في الكونكور. اللي كنبغي نقول لهم هو انه هذه ماشي نهايه العالم، كاين بزاف ديال لي بلون بي اللي تقدروا ديروهم. دونك خير مثال هو انا عبد ربي، حتى انا دوزت من لا بيريود 2015 دوزت بريمي كونكور، دوزيام كونكور 2016 في طنجة، ما جبتش الميتين، بقى فيا الحال. دونك سيرتو في لا دوزيام طونطاتيف في الميتين بقيت انا اول وقفوا فيا انا في ليست داتونت. دونك جيتي كلاسي، انا كنت كلاسي شي 30 في ليست داتونت، داو 29 واحد وقفوا فيا. لو ديرني اخر واحد داو كان فيه 2.25 نقطه. دونك والكيسيون عليها 2 بوان 1 بوان. دونك نتوما تخيلوا كانت صدمه كبيره، ولكن لا، وقفت وكملت ومشيت لافاك وعملت سيكل دانجينيور والحمد لله الامور تيسرات. انا على بعد يعني خطوتين ان شاء الله في الاشهر المقبله غادي نسوتني ونكون ان شاء الله انجينيور ديتا اون توبوغرافي. هادشي اللي ما كنتش كنحلم به صراحه، مي الخير فيما اختار الله. دائما مشيو وعملوا اي حاجه عملتوها ليسونسيال، كو سوا عملتو لافاك عملتو اي حاجه، انكم تكونوا تميتريزيو وتكونوا متفوقين في داكشي اللي غادي تعملوا لان هذا هو اهم شيء. لان كاين الناس كيمشيو كيعملوا لافاك ما كيميتريزيوش داكشي، كيبقاو يجيبوا حطات. لا، دونك انا كنت جبت دوك وعطا شونس دوز دي سيكل دانجينيور وتفتحوا لي افا. بار كونطر الناس كانوا قراو معايا جايبين احسن مني في الباك، وما جابوا حتى كونكور وما رضاوش يمشيو لافاك، ما رضاوش يمشيو لافاك وداروا دي فورماسيون اون باراليل، ما رضاوش يمشيو لافاك و فات كونت ما داروا والو. مي انا دونك مشيت تحملت، مشيت لافاك، قريت واقف. كاين دي كول اجاب قريتهم واقف، كاين دي تي بي ديال الاوبشيك اللي حضرتهم انا، البروف سبني فهمتي. دونك قال لي حمار، سولتو مسيو بوركوا لا ريزونانس اللي لا كوم سا، قال لي حيت انت مكلخ حمار ما فهمتيش. دونك سي سامبلومون مي صبرت صبرت هادشي كامل، قريت واقف باش نوصل لداكشي اللي بغيت والحمد لله الامور تيسرات. دونك فبعد الصبر ان شاء الله غيكون غير الفرج. دونك صبروا ان شاء الله ويكون غير الخير. تروازيام ميساج الاخوان عندي هي هاد ليديا ديال الحمد لله بديت فيديو. دابا حنا في الشان ديالنا يوتيوب عندنا ما يقارب اكثر من 90 فيديو ديال بريباراسيون كونكور الميتين. دونك وعملت ان سيت ويب الحمد لله، موقع اللي خدا مشاهدات كبيره هذا العام هذا الحمد لله، ونجح نجاح كبير ان شاء الله. دونك كنطلب من الناس، من لي ستوديون خصوصا هادو اللي نجحوا في الكونكور، انهم يعاونونا بوغ الديفلوبمون ديال هاد السيت هذا، كو سوا الناس اللي مستعدين انهم يدعموه بدعم مادي يعني باش اننا نديفلوبيو السيت، لان شحال من حاجه السيت انا اللي ديفلوبيتو بيرسونيلمون خدا لي شويه د الوقت، مي كاين شحال من حاجه نقدروا اميليوريو في هاد السيت، بحال بارتي ديال الفورم، يعني يكون فورم يعني لي ستوديون اللي كيدوزو الكونكور د ميتين يبقاو يبارطاجيو دي زيكزيرسيس بيناتهم، لي كوريكسيون بيناتهم، يديسكوتيو دي زيكسيرسيس سور لو سيت. هادي خص اميليوراسيون وخصها خدمه. دونك خصني نشوف انا ان ويب ديزاينر بوغ هاد لي زافير. دونك سي ان طرافاي دور، خصني نشوف ان بروف دي سي تي بور لو باش نونجاجي معايا دورون 1 موا 8 بور مي بريباري ديال لي كور، باش انه نزيد حتى في الشان ديالي كور اس في تي، ويولي واحد لا وتولي كو سوا السيت ديالي في الشان ديال اليوتيوب واحد لا ريفيرونس ديال لي ستوديون اللي كيما قلت ما عندهمش امكانيات ان شاء الله. واي واحد من هنا للتروازيام اني ديال هاد التجربه هذه يكون قادر انه من خلال يوتيوب حتى واحد ما يعمل لي كور سوشيال، الناس اللي ما عندهمش امكانيات بيان سور. دونك الناس اللي مستعدين انهم
يدعموا هاد ليدي دونك ماديا. مرحبا، دونك يكونتاكتيوني sur انستغرام باش نعطيهم لي زانفورماسيون بونكير ديالي باش بور فير دي فيرمون درهم 2 10. دونك ليدي سي سا، دونك هو انه دونك سي اون اكسيون سوسيال بور ايدي لي جون. دونك ان درهم يعني درهم، ان درهم دوني دونك سا سرا ان ريف بلانتي، دونك حلم ديال شي واحد ان شاء الله باش يتحقق. دونك فوالا لو بوين. الناس اللي تقدر تعاوننا بشي حاجه اخرى من غير دونك الدعم المادي مرحبا. اي واحد يعني ينجح في الكونكور وكي ميتريز باغ اكزومبل اس في تي، لان جي بوزوان بوكو ديال اس في تي. الناس اللي كيميتريزيو، لان هي اللي باقا ناقصه في ديالي، الناس اللي كيميتريزيو مزيان اس في تي دونك ومستعدين انهم يعملوا لي دي فيديو ونجحوا في الكونكور، مستعدين انهم يعملوا دي فيديو باقيين عاقلين داكشي مزيان ميتريزي، يعملوا لي دي فيديو في شهر 8. دونك يكونتاكتيوني نسق معاهم نديروا لي دي فيديو ونلونسيوهم للشعب عاوتاني ولاد الشعب. دونك لان هادشي كامل دار للشعب في الاول والاخير. يعني صراحه الحمد لله ملي كنشوف الجهود اللي درتها تبررات بنجاح العديد من التلاميذ، صراحه كنفرح بزاف لانني صراحه دوزت كثير وعانيت كثير باش انني نوصل ل 90 فيديو، لان ما كانت سهله كو في المات فيزيك شيمي باش تعمل دي فيديو كاليتي ولي كيسيون اللي كيتعاودوا بزاف واللي كيطيحوا في الكونكور وطاحوا بشهاده الجميع وبنفس النيفو ديال الشرح، راه ما تجبرش اي. تقدر تلقى شي سالم كل واحد مره كيشرح واحد وما تلقاش 90 فيديو في هاد الدرامات. كاين دي فيديو ديال المات اللي واصل فيهم ساعه 50 دقيقه 40 دقيقه سوا فيزيك شيمي. الحمد لله هادشي صراحه كنت عانيت فيه، كنت الوقت اللي دالي يعني وقت كبير دالي صراحه، وقت كبير. كانوا دي كونترانت في كونيكسيون، تخيلوا معايا راه كاين شي الايامات والله تما والله كنت كنمشي لي ابونمون كنبقى نابلودي، كتمشي لي لابونمون يعني انا باقي طالب كتمشي لي لابونمون، كنمشي حتى القهوه وكنطلب كود ويفي وكنبقى حتى 3 الليل باش نابلودي فيديو فيديو 2 3 لانه كانوا فيديو صعب بزاف، لان كان فيديو اللي فيه ساعه في المات فيزيك شيمي. والحمد لله ملي كنشوف هاد لي ميساج اللي كيفرحوني بزاف بزاف بزاف، خصوصا كيجي واحد في ميساج كيقول لك الحمد لله يعني بفضل الله سبحانه وتعالى ثم الفضل ديالك، وانا ما عملتش السوايع، ما كانوش عندي امكانيات، يعني العائله ديالنا على قد الحال استطعت انني نجيب الكونكور. هادشي حتى حنا لاننا كنا ولاد الشعب ما كانش عندي امكانيات، انا فوقشي ما عملتش لي كورت سوسيال، ما كانوش عندي امكانيات. هذه الحاجه اللي حسيت في نفسي وخلاتني انني نبارطاجي انفورماسيون، يعني لان لا ريوسيت ولا النجاح هو مشاركه المعلومه. دونك اي حاجه وزكاه العلم هي تعليمه. دونك حاولوا الاخوان كما قلت لكم اي واحد مستعد انه يعمل دي كور اس في تي دونك كونتاكتيني، وكنتمنى لكم واحد الموفق. ما تنساوش الناس اللي ما نجحوش ان شاء الله مستعد انني نعمل لكم اي فيديو لاي مدرسه، يعني تقريبا انا مدوز مدارس كاملين الحمد لله، عندي خبره في مدارس كاملين. اي سؤال غوراشي اي اورينتاسيون اي كونكور غادي دوزو مرحبا. خليوا لي المدرسه اللي بغيتو نهضر عليها من بعد. الدراري كاين كونكور د لابيزا غادي يكون ابري العيد، بريباريو مزيان. راه ديجا حط لكم الاخ ديالي دي كور، بريباريو مزيان، راه داكشي ساهل، ما بقاش كيتحت الاس في تي، داكشي بسيكو تكنيك راه وجدتو معكم الاخ ديالي، وباغي يزيدكم دي فيديو ان شاء الله باش انكم كاملين ان شاء الله توصلوا للهدف ديالكم. وواحد موفق كيف ما قلت لكم. خليوا لي المدارس اللي بغيت نهضر عليها غادي نعمل لكم عليهم دي فيديو، غادي نواكب هاد الناس ان شاء الله اللي ما جابوش الكونكور، غادي نعطيكم شنو تقدروا تعملوا في لافاك لي سيكل دانجينيور، فرص اللي كتتاح. انا راه دابا مثلا باش كنت في الباك ولا باش كنت في الدوك عندي 14 ونص الدوك ديجو، كان كيجي شي واحد كيقول لي دفع السيكل كنبقى نضحك، كنقول كيفاش انا اللي ما نجحتش في لانسا وفي الميديسين اللي كانوا كيديو 5000 3000 4000 واحد انجح في دي كونكور اللي داو فيهم واحد كيديو 10 كيديو 20. اليابان داو واحد مشيت انا من فاك اف اس تي الحمد لله. دونك ما عليكم الا بالصبر الاخوان، واختاروا اختيارات اللي غادي تمشيو وتميتريزيو فيهم كما قلت. واحد موفق وغادي نبقاو دائما على الاتصال، واي سؤال مرحبا في الانستغرام. ووفق الله الجميع والى فيديو قادم ان شاء الله.